انت مسؤول عن الماليه، انت السي القجع مسؤول عن الماليه. كي غديروا مع الله؟ كي غديروا مع الله باش تبني لي 5 ولا 6 الملاعب من الميزانية ديال الشعب بالملايير ديال الدرهم؟ كتشرد لي الاف ديال العائلات، الاف ديال العائلات اصاحبي، عندهم وليداتهم صغار، هذه حامله، هذه كترضع، كيخرجوا للزنقه، تيقول لك الناس ما عندهمش. انا ذاك النهار السيد جاب لي البكيه، تيبكي في كازا، قال لك انا ما عنديش فين غنمشي، وتيقول لك قبل ما تريب ليا ضمن ليا فين غنسكن، فين غنتستر انا ولادي يا صاحبي. ودابا تجي باش تبني لي انا باش يتلعبوا 5 ماتشات ولا 6، هادشي كامل علاش؟ على ود كاس افريقيا ولا كاس العالم ولا كاس العرب؟ كاس ديالاش اصاحبي؟ كاس ديالاش؟ واش هاد الكاس غيدخلنا للجنة؟ واش هاد الكاس غيزيد؟ اش غيدير لينا اصاحبي هاد الكاس هذا؟ واش غادي شنو غنستافدوا حنا من هاد الكاس؟ اش غنستافد منه انايا؟ تشرد لي انايا الالف ديال العائلات. انا عرفتي dommage انا كون عندي الامكانيات المادية وعندي الفلوس، اقسم بالله العظيم تنسكن هاد الناس هادو، والله العظيم تنسكنهم، ولكن لا غالب الا الله. انا ما فهمتش اصاحبي، ما فهمتش كيفاش باش تبني تيرانات غتخرج عباد الله للزنقه، ما فهمتش. اخي غدا قدام الله ما عرفتش اصاحبي، ما عرفتش كي غديروا، ما عرفتش كي غديروا معاه، كي غديروا مع بنادم ولا دابا غير لا كذب ولا نمنم وخايف. فما بالك انك تشرد الالاف ديال العائلات وتكرفس الناس وبنادم ما عندوش باش يسكن، ما عندوش باش يكري، ما جامعش، ما كاين اللي كيقول لك وبنادم فين كان ما كانش كيجمع وكذا. دخل سوق راسك، دخل سوق راسك، راه الظروف اصاحبي كلها ظروف ديالهم ما يعلم بغير الله، بنادم ما يعلم بغير الله اصاحبي. عيب عليكم والله الا عيب عليكم بالله، عيبتم ما عيبتم ما عيب.